ميسي بيجري للاحتفال، المعلق بيصرخ والعالم كله بينهار من الحماس. لكن فجأة الهدف يختفي، مش لأن الحكم شاف حاجة ولا لأن الحكم المساعد رفع الراية، لكن لأن الاي اي حلل حركة جسم اللاعب وسرعة الكورة وزاوية القدم في أجزاء من الثانية، وقرر إن التسلل حصل قبل ما يفهم الجمهور إيه اللي حصل. تخيل كمان إن المدرب قبل ما يغير لاعب يظهر قدامه تنبيه يقول له احتمال إصابة اللاعب خلال 6 دقائق 78%. وتخيل إن الجماهير أثناء مشاهدة المباراة يتم تحليل مشاعرهم لحظة بلحظة لمعرفة إمتى يغضبوا وإمتى يتحمسوا وإمتى يضغطوا على إعلان أو اشتراك أو حتى قرار شراء حاجة رياضية. لأن الحقيقة اللي ناس قليلة بدأت تلاحظها إن كأس العالم القادم ممكن ما يكونش مجرد بطولة كرة قدم، لكن أول بطولة رياضية حقيقية تدار بالاي اي. متابعينا الاوفياء، تحياتي، اهلا بيكم في قناه سوبر اي اي ترندز وحلقه جديده من سلسله اي اي سبورتس. انا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكيه. السلسله دي معموله للناس اللي بدات تلاحظ ان الرياضه ما بقتش مجرد رياضه، وان اللي بيحصل داخل الملاعب النهارده ممكن يكون مجرد بدايه لعصر جديد بالكامل. عصر البيانات فيه بقت اهم من الغريزه، والاي اي بدا يدخل غرف الملابس، غرف التحليل، غرف الحكام، وحتى عقل الجمهور نفسه. وفي مونديال 2026 احنا مش داخلين فقط على اكبر كاس عالم في التاريخ، 48 منتخب، 104 مباراة، 16 مدينة في 3 دول، ومئات الملايين من الجماهير، مليارات المشاهدات، وكمية بيانات قد تكون الأكبر في تاريخ الرياضة بالكامل. لكن الحقيقة الأرقام دي مش مجرد توسع رياضي، دي منظومة عالمية ضخمة بتتحرك في نفس اللحظة بين أمريكا وكندا والمكسيك. رحلات، جماهير، بث مباشر، تحليل لحظي، حماية سيبرانية، سايبر سيكيورتي، وأنظمة ذكاء اصطناعي بتراقب كل شيء تقريبا. لأن إدارة حدث بالحجم ده ما بقتش ممكنة بالعقل البشري لوحده، وده اللي بيخلي مونديال 2026 أول نسخة حقيقية من كرة القدم الرقمية. النسخة اللي الاستاد فيها ما بقاش مجرد نجيل ومدرجات، لكن سيرفر عملاق مفتوح كل حركة جواه بتتحول لبيانات، الكاميرات، سنسورز، الكرات الذكية، أنظمة التتبع وتحليل الجماهير، كلها بتجمع مئات التيرابايت من البيانات في المباراة الواحدة. وفجأة اللاعب يتحول لمجموعة ماتريكس، والجمهور يبقى بيهيفيورال داتا، وحتى قرارات المدرب بدأت تدخل عالم التحليل التنبؤي. لكن السؤال المرعب، إذا كانت كرة القدم نفسها بدأت تتحول لنظام رقمي عملاق، فإيه اللي يحصل فعلا خلف الكواليس؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نشوف الحلقات الكاملة على يوتيوب، وخليك سابق، خليك اي اي. الجمهور بيشوف أهداف، مهارات، احتفالات، ضغط جماهيري، لكن في الخلفية في مباراة تانية شغالة طول الوقت، مباراة مش بيشوفها حد، حرب بيانات في كأس العالم 2026. كل لاعب تقريبا هيتم تتبعه لحظة بلحظة وبدقة مرعبة. الكاميرات الحديثة ما بقتش بس بتصور المباراة، لكن بقت ترسم هيكل عظمي رقمي، ديجيتال سكيلتون، لكل لاعب داخل الملعب. أنظمة اوبتيكال تراكنج الحديثة بتحدد حوالي 29 نقطة مختلفة في جسم اللاعب: الراس، الكتف، الركبة، الكاحل، زاوية القدم، اتجاه الجسم. كل حركة بيتم تسجيلها، والأخطر إن ده بيحصل بمعدل 50 مرة في الثانية الواحدة. يعني ببساطة الاي اي بيشوف جسم اللاعب بشكل أدق من عين البشر نفسها. لكن الصدمة الحقيقية مش في الكاميرا بس، لكن في الكورة نفسها، لأن كورة كأس العالم الحديثة ما بقتش مجرد كورة، دي جواها شريحة ذكية تعرف باسم IMU سنسور. الشريحة دي بترسل حوالي 500 إشارة بيانات في الثانية الواحدة، 500 مرة كل ثانية، لمعرفة مكان الكرة وسرعتها، زاوية دورانها، وقوة اللمسة. وده اللي بيسمح للأنظمة بتحديد هل اللاعب لمس الكرة فعلا، وهل حصل التسلل قبل جزء من الثانية، وهل الكرة تجاوزت الخط بالكامل. وفجأة القرارات اللي كانت بتعتمد على عين الحكم وإحساس البشر بقت تعتمد على معادلات وحساسات وخوارزميات. لكن الحقيقة المرعبة إن الأنظمة ما بقتش بس بتشوف، لكن بدأت تفهم الإرهاق والتوتر والضغط النفسي، وتبدأ تتوقع إمتى ينهار اللاعب أو يفقد تركيزه
أو ياخد قرار خاطئ. تخيل معايا إن الخوارزمية تقدر تعرف إن اللاعب بقى مرهق قبل حتى ما يظهر التعب على وشه، أو تتوقع إن سرعة رد فعله بدأت تنخفض قبل ما يشعر هو نفسه بكده. يعني ببساطة الذكاء الاصطناعي ما بقاش يحلل المباراة فقط، لكن بدأ يفهم البشر جواها. طيب إذا كانت الخوارزميات بقت بتشوف اللاعبين بالشكل ده، ايه يحصل جوه عقل المدرب نفسه؟ زمان المدرب العبقري كان بيعتمد على الخبرة والغريزة وقراءة المباراة بعينه، يقف على الخط، يصرخ، يراقب التحركات، ويقرر امتى يهاجم وامتى يدافع ومين يخرج ومين يدخل. لكن في مونديال 2026 المشهد بدأ يتغير بالكامل. تخيل معايا المشهد ده، مدرب واقف على الخط والجماهير بتصرخ والمباراة تقترب من لحظة الحسم، لكن بجواره شاشة ضخمة داشبورد بتعرض عشرات التحليلات اللحظية، سرعة اللاعبين، معدلات الإرهاق، المساحات الخطرة، ونسب نجاح كل خطة محتملة. وفجأة يظهر تنبيه أحمر على الشاشة: احتمال إصابة الهامسترينج لنجم الفرقة خلال الدقائق القادمة مرتفع. المدرب يبص للاعب، اللاعب لسه بيجري طبيعي والجمهور مش شايف أي حاجة، لكن النظام رصد انخفاض بسيط في سرعة الحركة وتغير في ميكانيكية الجري وارتفاع في الإجهاد العضلي. الخوارزمية هنا مش بتشوف الإصابة، لكن بتحاول التنبؤ بيها قبل حدوثها. وفجأة يظهر اقتراح آخر: دفاع الخصم يسبب فراغ متكرر ورا الجبهة الشمال. التوصية: التحول إلى كونتر أتاك سريع خلال الدقائق الجاية. يعني ببساطة الذكاء الاصطناعي ما بقاش مجرد أداة تحليل، لكن بدأ يتحول لعقل تكتيكي إضافي، عقل مش بيتعب، مش بيشعر بالتوتر ولا بيتأثر بضغط الجماهير. وده يخلق صراع مرعب فعلا، لأن المدرب البشري ممكن يشوف المباراة بعينه، لكن الخوارزمية بتشوف ما لا يمكن للبشر رؤيته، بتشوف باترنز وحركات واحتمالات صعب على العقل البشري تحليلها في الوقت الحقيقي ريل تايم. وده يخلينا نسأل السؤال الأخطر: في المستقبل هل هيكون المدرب العبقري هو صاحب القرار فعلا، ولا مجرد واجهة بشرية لنظام ذكاء اصطناعي بيدير المباراة في الخلفية؟ لكن إذا كان اللاعب والمدرب بقوا داخل النظام، فماذا عن الجماهير؟ احنا فاكرين ان الذكاء الاصطناعي بيراقب اللاعبين بس، لكن الحقيقة انك انت كمان بقيت جزء من اللعبة. كل لايك، تعليق، إعادة مشاهدة، احتفال، غضب، صراخ، أو حتى ثانية زيادة بتقف فيها قدام لقطة معينة تتحول فورا إلى behavioral data، بيانات سلوكية. الخوارزميات مش بس بتراقب المباراة، لكن بتراقب إزاي أنت بتشوفها. إيه اللقطة اللي خلتك تتحمس؟ إيه الهدف اللي رجعت شفته مرتين؟ مين اللاعب اللي عينك بتروح له باستمرار؟ إيه اللحظة اللي خلتك تكتب كومنت غاضب؟ وإمتى بالظبط قررت تكمل المشاهدة بدل ما تقفل الفيديو؟ وده خلق حاجة اسمها attention economy، اقتصاد الانتباه. أخطر معركة في العالم الرقمي النهاردة مش على الفلوس، لكن على تركيزك أنت. شبكات البث والمنصات وتطبيقات المشاهدة كلها بتستخدم أنظمة ذكاء اصطناعي لتحليل سلوك الجماهير لحظيا. حتى داخل الملاعب بعض أنظمة كمبيوتر فيجن بدأت تحلل تفاعل الجماهير وتعبيرات الوشوش ومستوى الحماس والغضب والتوتر لمعرفة نبض الشارع الحقيقي أثناء المباراة. وفجأة الجمهور نفسه بقى داشبورد ضخمة من المشاعر الحية. لكن الصدمة الأكبر إن ال AI ما بقاش بيقدم نفس المحتوى للجميع، لكن بدأ يصنع نسخة مختلفة من المباراة لكل شخص. يعني ممكن أنا وإنت نشوف نفس الماتش، لكن كل واحد فينا يشوف هايلايتس مختلفة تماما. إذا كنت بتحب صلاح، الخوارزمية هتزود لقطاته، ولو كنت بتحب المهارات هتظهر لك المراوغات أكتر، ولو كنت بتتفاعل مع الجدل هتوصلك اللقطات التحكيمية أولا. وده اللي بنسميه دايناميك هايلايتس، ملخصات مصممة مخصوص لعقلك انت. حتى ترتيب اللقطات وسرعة المونتاج والموسيقى والعناوين بيتم تحسينها لرفع الدوبامين داخل عقلك علشان تفضل مربوط بالشاشة أطول وقت ممكن. يعني ببساطة كأس العالم ما بقاش لعبة داخل الملعب، لكن حرب ضخمة على الانتباه البشري. لكن السؤال الأخطر هنا: إذا كانت الخوارزميات بدأت تتحكم في المشاهدة والمشاعر وحتى الانتباه نفسه، فهل لسه كرة القدم بشرية فعلا؟ السؤال هنا مش هل التكنولوجيا مفيدة، لأنها بالتأكيد مفيدة. التحكيم بقى أدق، الإصابات أقل، والتحليل أسرع. لكن الحقيقة إن السؤال الحقيقي هو: إلى أي نقطة هتظل كرة القدم بشرية؟
لأن أعظم لحظات كرة القدم عبر التاريخ ما كانتش مثالية، لكن كانت فوضوية وعاطفية وغير منطقية. مارادونا في 86 ما كانش ألجوريزم، وزيدان في 2006 ما كانش ماشين ليرنينج موديل، وجنون الريمونتادا في ليالي أوروبا ما كانش ناتج معادلات مثالية، لكن مشاعر وضغط وأخطاء بشرية ولحظات مستحيل توقعها. وده أصل سحر كرة القدم، لأنها لعبة لا يمكن السيطرة عليها بالكامل. لكن تخيل معايا إيه يحصل لو وصل ال AI لمرحلة يقضي فيها على الخطأ تماما، كل تمريرة محسوبة، كل حركة متوقعة، كل تمرير مثالي، وكل قرار مبني على احتمالات دقيقة. فجأة تتحول المباراة من لعبة بشرية مجنونة لماتش شطرنج بين سيرفرين عملاقين. وهنا يبدأ السؤال المرعب فعلا: هل الكمال الرقمي ممكن يقتل الجمال البشري؟ هل القضاء على العشوائية ممكن يقضي على روح اللعبة نفسها؟ وهل مستقبل الرياضة هو الإنسان المعزز بالبيانات، ولا الإنسان اللي بدأت الخوارزميات تسحب منه اللعبة تدريجياً؟ ويمكن بعد سنوات قليلة مش هنقعد ندور على مهارة اللاعب في الملعب، لكن هنبص على شاشة الكمبيوتر في غرف التحكم علشان نعرف هل البطولة دي كسبها أفضل تكتيك بشري ولا أفضل تحديث برمجيات. في 2026 العالم مش هيشوف بس كاس عالم جديد، لكن هيشاهد بداية عصر جديد بالكامل، عصر الملعب فيه بقى شبكة بيانات، واللاعب بقى نموذج تحليلي، والجماهير بقت أرقام، والذكاء الاصطناعي بقى جزء من روح اللعبة نفسها. ويمكن في المونديال القادم مش هنسأل مين فاز بكأس العالم، لكن هنسأل مين كان بيتحكم فعلا في المباراة، الإنسان ولا الاي اي. لو مهتم تعرف اكتر، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس، سيب رأيك او استفسارك في الكومنت واكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في اول تعليق او في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. اشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك اي اي.